السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. خد بالك معايا في الفيديو دوت. لو طائر الكوكتيل عندك بيقوم من على البيض مرة واحدة وبيهجر البيض وانت مش عارف تعمل ايه، أمن على البيض، فانت مش هتعرف هتعمل ايه وايه الحل وليه عمل كده. طيب انا دلوقتي عايز اعرف ايه السبب ان خلى الكوكتيل آمن على البيض. قبل ما ابدا الفيديو بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك مني ان شاء الله كل جديد. اول حاجه ان الكوكتيل بيحب حاجتين، هم الامان هما الامان والنظافه. طول ما في امان مفيش ازعاج، مفيش حشرات، مفيش قطط او فيران زي ما حضراتكم شايفين كده، فضلات الفيران اللي بتدل على ان البلكونه فيها فيران، تأكد ان العصفور هيقوم من على البيض. طيب اول حاجة لو في عندك فيران، لو في عندك قطط، طب دي الحاجة الاولى. الحاجة التانية، لو انت كل شوية تفتح في العش وتقفل فيه، كل يوم تفتح في العش وتقفل فيه، لا انت خلاص فتحت مرة واحدة واتأكدت ان في جواه البيض وان البيض مخصب زي ما حضراتكم شايفين، خلاص انا بطمن بقفل وخلصت على كده، تفتحش العش تاني ابدا. الحاجة التالتة انك متقعدش كل شوية تحرك في القفص، اللي قفص في البلكونة تاخدهم تودي القفص في الأوضة جوه في الشقة، وبعدين بعد كده تنقله من الشقة تدخله البلكونة تاني. لا، هما لما بيحسوا بعدم الأمان وإنك أنت كل شوية تقعد تحرك في العش بتاعهم أو في القفص بتاعهم بيقوموا من على البيض. كذلك لو أنت مثلا مشتري عصافير من عند حد والعصافير دي بايضة عنده وانت واخدها عندك البيض، خلاص عوض ربنا ان هو هيقوم من على البيض. ما انت مش هتاخدهم من عنده، من عند التاجر او من عند حد انت شاريهم بالبيض بتاعهم وراقدين عليه وخدتهم عندك البيض، هيقوموا من على البيض رايحين مكان جديد. تأكد من الحتة دي. طيب ايه كمان؟ الحشرات، لو في الحشرات جوه العش، في نمل، في فاش، العصفور قاعد راقد على البيض بيقعد يهرش وقعد يتقرص، فهيقوم من على البيض طبيعي. ليه؟ العش مش نظيف. فلازم تحرص على ان يكون العش بتاعك نظيف، حاطط نشارة كويسة وسط، لا هي عالية قوي ولا واطية قوي، يعني يا دوبك 3 سم ارتفاع العش، وتسيبهم وتتوكل على الله. طيب حاجة كمان مهمة قوي، بتلاقي ان في كوكتيل كده بعد ما بيعدي 14 يوم ويمكن 16 يوم كمان راقد على البيض، لمرة واحدة أمن على البيض لوحده كده ومفيش أي سبب، لا أنت بتزعجهم ولا أي حاجة ولا في حشرات ولا في فيران ولا قطط ولا حاجة خالص، وتلاقي أو قام كده من على البيض. وبيكرر الموضوع دوت مرة معاك والتانية والتالتة. طب تعمل إيه في الحالة ديت؟ تبقى حاجة بتاعت ربنا مش هتقدر تتدخل فيها، بس أنت بتحاول بتعمل حيلة كده. إيه هي؟ لو عندك ده، لو يعني ربنا رزقك بجوز مثلا تاني عندك بايض ومطلع زغاليل، خد الزغلول دوت ودخله لهم. خد زغلول من عش تاني ودخله حطه جنب البيض اللي هم قومن عليه، هتدخل النتاية هتأكل الزغلول دوت، هتحن ليه وهترقد على البيض وتكمل اليومين 3 اللي فاضلين ويفقس البيض عندك ويكمل. دي الحيلة ديت كويسة جدا وناجحة ومجربينها وزي الفل. بتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. كان معكم اخوكم احمد عاطف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.